بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. تبعد الذين مكروا الله وليما وإن والذين لا يستوفون والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يدنوا بها والذين يقولون ربنا إنك وجعلنا لمتقين أردت الذين أيذبوا أنا خالدي فيها الصوما لا يرون والدر السبب وسوف يرون بها